تخرج من مدينة غزة. نسمع الأصوات الآن. الصوت والصورة كلاهما واضح الآن. نعم، الآن ألاحظ من أكثر من مكان تخرج الصواريخ، وهي يبدو أنها رشقات بعيدة المدى. أود أشير محمد في هذه الأثناء إسرائيل حينما بدأت هذه نعم هي رشقات كبيرة محمد. يبدو أن الرسالة قوية من هذه الرشقات محمد. واضح بأن نلاحظ الآن الأصوات العنيفة لهذه الرشقات، وربما رسالة أبو عبيدة قد تجيب وتتحدث عن هذه الرشقات. ربما يشير أبو عبيدة في خطابه عن هذه الرشقات التي تحمل بطبيعة الحال رسائل لجيش الاحتلال الذي لم يستجب، لم يقدم بادرة كما قدمت الفصائل وكتائب القسام هذه المهلة، وأخذ يضرب ويقصف حتى آخر لحظة. ولاحظنا الآن الردود المكثفة عبر إطلاق هذه الصواريخ باتجاه المدن والبلدات الإسرائيلية، نلاحظ استمرارها حتى الآن. والقضية هنا لا ترتبط بالرسالة الأخيرة، وإنما ترتبط بهذا الادعاء الإسرائيلي بأنه أصاب البنية الصاروخية لحركة حماس والفصائل بأضرار كبيرة. وها هي الصواريخ تنطلق أيضا من المناطق التي تم تدميرها وقيام فيها بحزام ناري، وأحدث أضرارا جسيمة في تلك المنطقة في محاولة تسويقية من جيش الاحتلال بأنه ضرب البنية العسكرية. حازم، سأذهب سريعا إلى أحمد البوديري.